قولي انا. عجبتك؟ على فكره انا جايبه كاش، ما سرقتوش ولا حاجه. بس ده غالي قوي، ده ايفون 15 برو ماكس. ده انت غالي قوي بقى. هو انت شغال ايه؟ بسرق. ايه؟ قصدي يعني بسرق قلوب الناس. لما تيجي تقول تبصي لي كده ليه؟ انت عايز تخش الحمام ولا حاجه؟ حمام ايه ياض؟ ما تظبط كده. طب ممكن ثانيه واحده بقى اروح الحمام؟ روح. ايه بقى؟ ايه وانت واقف تعكس وسايبني في وسط القعده ديت؟ ايه عملت ايه المره دي؟ انت كده هتشرشح لي. شرشح لك؟ انت ليه ما تظبط ياض؟ انت تبقى بنت 10/10. يا عم انت طلعتش من امبابه، ده حاسس انها طلعت من المطريه مش عارف ليه. ما علينا. شكله عيل تعبان وهيزهقني. احلى حاجه طلعت بيها الايفون 15 ده. انا هروح ابيعه بقى.